السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حلقة من الحلقات في المختبر. اليوم إن شاء الله بس بدي أستعرض دوائر صغيرة على الموسفيت وكيف نستعمله في تنفيذ بعض الأفكار الصغيرة. واليوم بس هعرض فكرة صغيرة واحدة. زي ما احنا شايفين السيركت هذه عبارة عن دائرة بسيطة بتتكون من موسفيت وليد وبس مقاومة، وهنا عبارة عن فقط أطراف فقط لإتاحة اللمس. فالآن أنا لما ألمس بإصبعي المنطقة هذه هي يشتغل تمام، ولما ألمس المنطقة هذه هي طفى. ألمس هنا اشتغل، وألمس هنا هي بطفي. تمام، بدنا نشوف إيش الفكرة تبعته الآن. طبعا الدائرة اللي كانت قبل شوية عبارة عن 9 فولت بتغذي الليد عن طريق مقاومة 1 أوم، وهذا الليد يتم التحكم فيه عن طريق موسفيت IRFZ 44N للجراوند. تمام، وبالتالي هذا الموسفيت الآن كالعادة محتاج نبضة على الجيت. هذا هو الجيت، وهنا الدرين، وهنا السورس. محتاج نبضة على الجيت بفولت معين على اساس انه ايش يشغله او يطفيه. طبعا يتم تشغيله لو تم تعريض الجيت او البوابة لجهد عالي، وتم اطفائه لو تم تعريض الجيت لجهد الصفر او جهد الارضي او منخفض. وبالتالي الان كيف احنا باصبعنا بنقدر نعرض هذا الجيت لجهد عالي او جهد منخفض؟ يمكن في دورة الإلكترونات العملية اللي أنا شرحت فيها الموسفيت قلت يا شباب إنه الموسفيت بتركيبه في له 3 أطراف، نعم، ولكن جوا الموسفيت عشان إنه في عزل بين البوابة وبين جسم الموسفيت كله، العزل هذا عمل زي كأنه مكثف. فهذا العزل اللي احنا شايفينه هنا، الفراغ اللي بين هذه المساحة وهذه المساحة، عمل زي كأنه مكثف يتم شحنه عن طريق إيش؟ عن طريق أي تيار بيجي لمين؟ للجيت هنا. وبالتالي هذا المكثف الآن أنا ممكن أشحنه ممكن خارجيا عن طريق إيش؟ عن طريق إصبعي هذا في شحنات معينة، ممكن هذه الشحنات تروح وإيش؟ وتلتصق بالمكثف الداخلي، ويتم إيش؟ ويتم شحن البوابة، ويتم تشغيل المكثف أو تفريغه، وبالتالي تشغيل الترانزستور أو تفريغه. وبالتالي في عندي هنا إيش؟ في عندي هنا سويتشين، واحد منهم لو أنا لمسته بيوصل الجيت، وبالتالي المكثف اللي جوا هنا في المكثف اللي قلنا تمام، اللي انا مش شايفه جوا، بوصلهم لمين؟ ل9 فولت. وبالتالي زي كانه 9 فولت اجت، وانا اصبعي عباره عن مقاومه بالضبط شبه المقاومه. يمكن مقاومته بتختلف حسب قديش المقاومه الجلد هنا، وممكن لو كان مبلل شويه ممكن تكون مقاومه صغيره، ويتم شحن المكثف وتشغيل الترانزستور. تمام، ولو شلت اصبعي هيضل المكثف مشحون وهيضل الترانزستور شغال. ولكن في حالة انه لمس الطرف الاسفل هذا، انا بوصل الشحنة تبعت المكثف والشحنة تبعت البوابة في وين؟ في الارضي عن طريق مين؟ عن طريق اصبع، وبالتالي ايش؟ يتم تفريغها. لكن هنا بدنا نعرف حاجات معينة عشان تنجح هيك دائرة. وقبل ما نحكي في الحاجات هذه، المكثف هذا يا شباب اللي انتم شايفينه هنا، لو انت رحت للداتا شيت هتلاقي قيمة من المكثف او قيمة الكيو اللي هي الشحنة اللي بده ياخدها الجيت علشان ايش؟ علشان يشغل الترانزستور او لا. وبالتالي المكثف او الكيو هذه هتلاقيها في داتا شيت، وممكن انت تفرق بين ترانزستور وترانزستور حسب مين؟ حسب قديش الكيو هذه وقديش المكثف هذا. يعني يمكن انت يعجبك مكثف صغير او مكثف كبير حسب الابلكيشن اللي انت ايش بدك اياه. نرجع للدائره هذه يا شباب ونقول انه بدي اشغل انا الترانزستور. هاي الترانزستور انا اذا بدي اشغله بس بالمس ايش؟ الطرفين اللي احنا شفناهم قبل شويه، وهي يشتغل الترانزستور. مجرد اني انا رفعت ضلوا. ليش؟ لانه المكثف الان اتشحن. تمام، نيجي عاد على الاسفل هذا، لما انا المس اوكي، شايفين مراتها بيضلوا شايفين ايش بيعمل؟ لسه الترانزستور بضلوا فيه، يمكن في جسمي انا يمكن في بعض الشحنات. تمام، وبالتالي انا محتاج يمكن المس الجراوند علشان يفرغ تماما وايش؟ وما يصيرش فيه نوع من البلسز. هاي اون، المس، هاي اوف، اون، المس، هاي اوف، اون، المس، هاي اوف. تمام، ليش؟ لانه لما اعمل اون احتمال ايش؟ احتمال انا جسمي ياخذ بعض الشحنات، فانا قاعد بفرغ وبساعد التفريغ فبصير اوف. لكن انا بصراحه متأذي انه كل شويه بدي المس هذا علشان ايش؟ علشان يصير اون واوف. تمام، وبالتالي ايش؟ محتاج شويه تحسين عشان تصير الدائره افضل. طبعا لو عملت الدائره هذه على PCB احتمال المشاكل اللي انا بدي اقولها الان تنحل شويه. وطبعا من افضل المواقع اللي ممكن تعمل PCB اللي هو PCBWay. هذا الفيديو برعايه شركه تصنيع اللوحات المطبوعه PCBWay. هذه الشركه اللي بتقدم ارخص الاثمان وبجوده عاليه جدا لتصنيع اللوحات
ممكن تتجاوز $5 فقط ل10 لوحات وبأي لون انت بدك اياه، بجانب انها بتعمل لوحات في خلال 3-4 ايام وتبعتها إلها. والموقع كمان بيقدم خدمة تصنيع الستنسل بالحجم اللي بدك اياه حسب الدائرة تبعتك للاس ام دي كومبوننتس، وكمان الاسعار لا تتجاوز تقريبا $15. بجانب انها ممكن كمان تركب لك الدائره عن طريق بي سي بي اسمبلي ب $88. ممكن تركب لك دائره معينه، يمكن 10 قطع منها، وكله حسب صعوبه الدائره وكبرها وحجمها. فنرجع الان نشوف ايش بدنا نعمل عشان نحسن في اداء هذه الدائره. الان احنا بنعرف انه في جوا هنا مكثف، وكل الفكره مبنيه على شحن هذا المكثف او تفريغه. طيب معنات الكلام انه انا مشكلتي انه احتمال المكثف صغير، علشان هيك ايش بيتم شحن وتفريغه بسرعه كبيره. اوكي، يبقى ايش بدي اعمل انا علشان بصراحه احسن في الدائره هذه؟ في عندي بعض الافكار. واحد من الافكار هذه يا شباب انه المكثف هذا انا اكبره. طب كيف اكبره؟ هو بين الجيت وبين السورس. بكل بساطه انا بجيب مكثف هي 104 100 نانو فاراد، تمام. ممكن انت تجيبه، ممكن تجيب واحد اقل منه، ولكن الان خلينا نجرب ال 100 ال 104 اللي هي بين الجيت والسورس، هي يعني بين الاول والثالث، ونشوف الان كيف الاداء. تمام، هي انا بدي المس الاون، هيشتغل. ها لمست الاون مره ثانيه ما فيش مشاكل. ها من غير ما انا المس الاوف، اوكي خليها هنا هيك، من غير ما انا المس الاوف هيو ايش طفى اون اوف. ولكن عيبها الصغير انه ايش الطفي بيطول شويه صغيره. ها يعني ها شوف انا هيك لما المس ما بينفعش، لازم ايش اضغط شويه. طب وهذا مرات حسنه مش عيب، ليش؟ لانه ممكن الواحد يكون بالغلط لمس فبدوش يطفيه، تمام. فايش بده يتاكد انه لمس عن طريق مين؟ عن طريق هذا الاداء. ولكن هذا احتمال يكون كبير. خلينا نجرب واحد اصغر من ال 100 نانو. هاي ترانزستور 102 يعني 1 نانو. نشوف نجرب الان بين برضه الجيت والسورس، تمام. والان نشوفها، هاي الاون وهاي اوف، اون اوف. شوف الاوف لسه مش مكتمل 100%، لسه ال 10 نانو هذه او ال1 نانو هذه مش ظابطه 100% معنا. خلينا نشوف 10 نانو. طيب نشوف الدائره، هي اون، هي اوف، اون اوف، اون اوف. يعني يمكن 104 شباب يمكن احسن مكثف بصراحه، لانه شايفين هنا يعني جيده، ولكن بحسها في اخرها شايفين بتلمع. مش عارف اذا واضحه في الكاميرا ولا لا. شايفين في بعض اللخبطه. ولكن لو شفنا ال 104 مره ثانيه، بصراحه ال 104 اللي هو 100 نانو فراد، هي اون، الاون سريع، الاوف بطيء ولكن ايش ستيبل، تمام. لو ضغطت انا هيك ما بيأثر في حاجه. هي اون وهي اوف، ومش محتاج انه ايش المس الجراوند عشان ايش عشان اسرع. لو انا لمست الجراوند حتى ما بيسرع. ليش؟ طبعا ممكن ما تظهرش هذه المشكله لو انت عامله على بورده زي هذه مثلا. هذه لانه يا شباب في على لو انت مثلا عامل حاجه على الطبقه العليا او حاجه ثانيه على الطبقه السفلى، الطبقه العليا والطبقه السفلى وبينهم هي عازل يمثل برضه زي كاباسيتنس، تمام. فهذا الكاباسيتنس انت لما هذا المكثف، لما هذا الترانزستور انت تحطه هنا، ومثلا هنا الجيت وهنا السورس، فكأنه بين الجيت والسورس في مكثف ثاني اللي هو بين الطبقة العليا والسفلى. ومرات هذا المكثف يعني بتظهر تأثيره أكثر في بعض الترددات العالية. وممكن تعمل نفس الفكرة يا شباب، ولكن بدل ما تزود المكثف عن طريق يعني قيمة المكثف تبعت الترانزستور عن طريق مكثف خارجي زي هيك، ممكن انت تجيب مكثفات تبعون الترانزستور نفسه. يعني انت تحط ترانزستورات على التوازي، يعني بالشكل هذا. هاي ترانزستور ثاني مثلا وترانزستور ثالث، مش هيك صارت كأنه الجيت هنا والجيت هنا والجيت هنا كل واحد إلى مكثف صاروا على التوازي. معناته أنا هيك إيش كبرت المكثف. ولكن بدنا نشوف هل فعلا يعني هيكون أفضل ولا لا، وإيش محاسن ومساوئ هذه الدائرة. طبعا هي إيش مفرغ الآن، هي أون، هي يشتغل أون، هي أوف. شايفين الأوف لسه بدي أضغط ومش 100% ستيبل. يعني مش 100% ستيبل بصراحة، زي ايش؟ زي لما حطيت انا مكثف. وكمان في بعض الترانزستورات شباب بزبط هذا الطريقة. عشان فقط اكون صريح معاكم، في بعض
الطرق او الترانزستورات اللي يمكن الكباستنس تبعتها كبيره، احتمال هذه الطريقه ايش تزبط. ليش؟ لأن الكباستنس كبيرة فبتزبط معك الوضع. ولكن يبدو إنه في هذا الترانزستور الكباستنس مش مساعدة الموضوع. ولكن العيب في هذه الطريقة ما أنتم شايفين، يعني بصراحة أنا عشان أضوي ليد أو أضوي أي لود صغير أنا بدي أخذ 3 ترانزستورات. يعني بصراحة هذا الحل شوية عقيم وشوية مكلف، ولكن إيش ممكن عمله أو تجاوزه عن طريق بس إيش مكثف صغير، ويعمل دائرة كتير مستقرة وستيبل، مش محتاج أي غلبة. بفكر في المستقبل إنه أعمل هيك دائرة صغيرة وأحطها في يعني علبة زي هيك صغيرة جدا جدا، تمام، وأحط السويتش هنا باللمس فوق، تمام، بس علشان إيش أعمل أون وأعمل أوف، زي كأنه سويتش بالأون والأوف، ولكن إيش ممكن يتم استخدامه في البيوت حتى. إذا عجبك الفيديو اعمل لايك وشير وسبسكرايب واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وشوفوا اللينكات أسفل الفيديو. وإذا في لينك لبي سي بي واي اضغطوا عليه عشان يشوفوا وبدي أحط بعض المشاريع الحلوة أو اللي يعني بشوفها ظريفة تحت الفيديو، فيا ريت تضغطوا عليها وتروح تعملوا برضو هناك لايك. وإن شاء الله نشوفكم في برضو مشروع صغير زي هيك المرة الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.